من أجمل الأطباق الساقعة المنعشة في الحر ده، طبقات كده بين الجيلي والمهلبية والبسكوت، طبقات تحفة، ولا قطع الموز اللي جوه الجيلي يا وعدي عليها تحفة قوي. يلا بينا تعالوا نشوف وصفة النهاردة بتتكلم عن ايه، وهنعمل أحلى أطباق تحلية في الصيف سريعة وجميلة وطعمها منعش كده وحلو قوي. هجيب 3 موزات، طبعا انا عامله كميه 6 اطباق، انت لو عايزه تزودي زودي الكميه دي. معايا 2 باكت من الجيلي الفراوله، ومعايا 2 بسكوت اهلاوي، اي بسكوت ساده انت عايزه تستخدميه. جبت كيسين كده كبار، وكمان معايا كيلو لبن ومعلقتين نشا ومعلقه دقيق ومعلقتين كريم شانتيه. هي دي كل الوصفات كل الحاجات اللي انا هستخدمها في الوصفه. كمان معايا 4 معالق من السكر للجيلي واربع معالق من السكر للمهلبيه بتاعتي. اول حاجه هقشر الموز وهقطعه كده لشرايح رفيعه، علشان هنحطه دي اول طبقه هتتحط. الموز ده اول طبقه هتتحط في الطبق بتاعنا. اول طبقه هي طبقه الموز. هقطع الموز كده شرايح رفيعه زي ما انتوا شايفين، وهجيب الاطباق بتاعتي اللي انا هبدا اعمل فيها الطبقات بتاعه الجيلي والمهلبيه والبسكوت. هجيب الاطباق بتاعتي وهبدا ان انا ارص فيها الموز شرايح جنب بعضها كده من شرايح الموز. وهبدأ إن بعد كده بعد ما أرص شرايح الموز بتاعتي، هبدأ إن أنا أعمل الجيلي على قدامكم يعني. هغلي ميه في الوقت ده، انا بغلي ميه. باكت الجيلي مكتوب عليه انه بياخد كوبايتين ميه مغليه وكوبايتين ميه بارده. انا بقلل الميه علشان يتقل معايا، لكن انتي لو حطيتي معيار اللي مكتوب على الباكت هيطلع خفيف معاكي مش هيبقى متماسك قوي، ولو سبتيه حبه بره في ثواني هيسيح. لكن انا بعمل ايه؟ باعمل كوبايتين مَيّة سخنين، وباحط كوباية من المَيّة الباردة، يعني بانقّص كوباية كاملة، فبيكون تقيل معايا، وكمان مش بيسيح بسرعة لو قعد يعني شوية برّه في التقديم وكده. وهابدأ إن أنا بقى جبت بولة حطيت فيها 2 باكت من الجيلي، عليهم 3 معالق أو 4 معالق من السكر حسب انتي بتحبي التحلية بتاعته قد ايه. نزلت عليهم بكوبايتين مية مغلية وكوباية مية باردة، ده للباكو الجيلي. فعشان انا عاملة 2 باكو نزلت ب4 مية مغلية و2 بارد. وهبدأ بقى ان انا اقلب كده لحد ما يدوب معايا خالص، السكر ده يدوب والجيلي يدوب، ما يبقاش فيه اي حبيبات من السكر ولا اي حبيبات من الجيلي. نزلت اهو بالميه البارده، وهقلب برضو وهنزل بقى على الموز، يبقى موز وبعديها طبقه جيلي، وهنشوف بقى الطبقات اللي بعد كده عامله ازاي. بصب اهو بالراحه نص كده البوله لان لسه في طبقتين كمان. هحطه بقى في التلاجة ليلة كاملة، يعني حطيته بالليل وتاني يوم الصبح طلعته. طحنت البسكوت اللي قلتلكوا عليه كده، بعد اتجمد طحنت البسكوت وطحنته في المطحنة بدون زبدة بدون أي حاجة، فرمته بس كده، أو ممكن تكسري الكيس على إيدك مفيش مشكلة. حطيت بقى طبقة من البسكوت. ادي طبقة من البسكوت. وبعد كده هنعمل المهلبية بتاعتنا. عملتها ازاي؟ جبت حلة حطيت فيها كيلو لبن على البارد، وحطيت فيها معلقتين نشا، معلقتين كريم شانتيه، 3 معالق سكر، معلقة دقيق. دوبت على البارد رفعتهم على النار تقلوا معايا، ورحت صباهم فوق البسكوت. وده بقى حطيتها بقى ساعتين كده، ورحت مطلعه بقى من التلاجة. طبقة المهلبية الكريمي اللي طعمها تحفة. معلقة الدقيق بتدي مطة عالية قوي في المهلبية والرز بلبن، فالميكس كده على بعضه كده يودي في داهية بصراحة. الجو حر ومحتاجين حاجات زي كده تطر الجو